अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिखैरिल अदयान वमा कुन्ना लिनहतदिय लौला अन हदाना अल्लाह वअकमल लना दीनना वअतम्म अलैना निअमतहु वरदिय लना अल-इस्लाम दीनन फला नअबुदु वला नस्तईनु इल्ला इय्याह अल्लफ़ बैन क़लूबि अहलिल ईमान फ़अस्बहू बिनिअमतिही इख़वाना वहस्सहुम अला अन यकूनू कअअज़ाइ जसदिन वाहिदिन अंसारन वअख़दाना नहाहुम अन मुवालाति अअदाइहि अअदाइल इस्लाम वल मुस्लिमीन वअवअदहुम बिमस्सि النار والخذلان على الركون إلى الظالمين والصلاة والسلام على شمس الهداية واليقين المميز بين الطيب والخبيث المهين المأمور بالغلة والجهاد على الكفار والمنافقين وإعداد المستطاع من القوة المرهبة قلوب أعداء الله المخذولين سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين منقذا للخلائق من غضب الله ذي القوة المتين وعلى آله وصحبه الأشداء على الكفار الرحماء بين المؤمنين أتباعه وتابعيه إلى يوم القيامة الحماة بين الإسلام والدين المبين أما بعد فيا أيها الناس إلى ما هذا التناعس الفظيع ولم يزل القرآن العظيم ينبهكم وإلى ما هذا التناغم الشنيع ولم يبرح الدهر اليقظان يوقظكم أما بان لكم أن الأمم قد تداعت عليكم تداعي العاجلة على القصعة واجتمعت على أن تولع المسلمين وبلادهم فتمزغها مزغة حتى ما تخشون الناس والله أحق أن تخشوه وحتى ما تتولون الأعداء والله ورسوله أحق أن تولوه أفطال عليكم الأمد كالذين من قبل فقست قلوبكم أم زال عنكم الخشوع لذكر الله فتحجرت أفكاركم وعقولكم ألا ترون أن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار من مخافة الله وأن منها لما يشقق فيخرج منه الماء ويهبط من خشية الله أفحسبتم أن تتركوا وأن تقولوا آمنا وأنتم لا تفتنون أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبل وتبتلوا بمثل ما كانوا يبتلون فوالله ليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين وليعلمن الله الذين جاهدوا منكم وليعلمن الصابرين فقد ورد في الخبر عن النبي الصادق الأبر صاحب الخبر الأعظم صلى الله عليه وسلم أنه قال سيكون بعدي أمراء فمن دخل عليهم فصدقهم بكذبهم وعانهم على ظلمهم فليس مني ولست منه وليس ببارد علي الحوض ومن لم يدخل عليهم ولم يعنهم على ظلمهم ولم يصدقهم بكذبهم ولم يعنهم على ظلمهم فهو مني وأنا منه وهو وارد علي الحوض وقال عليه الصلاة والسلام لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا وقال تعالى في كتابه العظيم بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم